النظم العربية برأيي المتواضع هي وكيلة لأمريكا في المنطقة، وبالتالي أنا أعتقد جازما أن الولايات المتحدة الأمريكية لا تثق بأي نظام عربي، وإنما هناك مصالح. هذا دلل أنه بعد سقوط النظام في تونس، بعد سقوط النظام في مصر، أنها توجهت إلى الحكام الجدد، وبالتالي أمريكا لا يهمها بين قوسين في بعض الأحيان من يكون يعني على رأس النظام السياسي، بقدر ما يهمها أن مصالحها تبقى يعني بعيدة عن المخاطر. الفلسطينيين الآن مطلوب وفي مجالات عمل إيجابية، والشعب مش إنه يعني الشعب تحركه ملوش أي قيمة، له قيمة، ولكن المصالح والجهات اللي داعمة بتتخطى قيمة المشاعر الشعبية. حسب رأيي أمريكا ما في يوم من الأيام وقفت مع الفلسطينيين في أي مفاوضات كانت. طبعا أمريكا هي حليف الأساسي لإسرائيل، وبعتقد إنه أي مفاوضات عم بتصير وراح تصير هي مفاوضات عقيمة. أكيد مش راح يطلع من هالمفاوضات أي شيء إيجابي يعني في الوضع الحالي. معروف إنها أمريكا دائما منحازة إلى إسرائيل، بما أنه إسرائيل هي الطفل المدلل لأمريكا، فسياستها لا أعتقد أنها ولا عمرها راح تخدم القضية الفلسطينية ولا بأي شكل من الأشكال. السياسة ثابتة من عشرات السنين، هي تحيز لليهود. احنا بنركض ورا سراب. أمريكا مش عم تسعى لمصالحنا بشكل عام. إذا احنا كمان مش مهتمين بشكل عام لمصلحتنا، أمريكا مش راح تهتم لنا ولا بأي شيء. هذا مجرد مسلسل أو مسرحية، عرفت كيف؟ تتحضر للشعب من أوسلو لحد هلا احنا بنعيش في مسرحية. حسب اعتقادي ورأيي انه السياسة الأمريكية سياسة متأرجحة، مش ضاغطة بالطريقة السليمة على الجانب الإسرائيلي، وباين من التصريحات الإسرائيلية والتصريحات كل العالمية انها بتتأرجح في محلها ولا بتوقعش انها تتقدم نهائيا. لا يوجد سياسي لا لبوش ولا لأوباما ولا لهذا لأي واحد. دوما المفاوضين، معظم المفاوضين هم يهود، وحتى اللي بيجوا عندنا بفاوضونا هم من أمريكان، هم من يهود. فمصلحة إسرائيل هي الأولوية اللي بتبيع. أنا أعتقد أنه هناك تموضع وهناك أولويات للسياسة الخارجية الأمريكية اتجاه يعني القضايا العربية واتجاه القضايا الدولية الأخرى. لا يوجد هناك تراجع بمعنى تراجع، إنما يعني أمريكا كما تفضل دكتور سمير في بداية اللقاء أن أمريكا تبحث عن مصالحها، وكما يقال أنه يعني لا صداقات في العلاقات الدولية وإنما هناك مصالح. القصة إنه خطاب أوباما الأول كان واعد، متفهم، يعني تحدث عن معاناة اليهود ومعاناة اللاجئين الفلسطينيين، معاناة الناس هنا في فلسطين. يعني خطاب كان بالإمكان استثماره. هنا النقطة المهمة، لم يتم استثماره. ليش؟ لأنه فيش عنا حدا يستثمره، فيش عنا، فيش طرف. بدك دبلوماسية عامة على طريقتك. نعم، بدك دبلوماسية عامة، مظبوط. ما في عنا بالدبلوماسية التقليدية لا نستطيع استثمار خطاب أوباما. لازم دبلوماسية عامة، لازم الناس، الشعب يحكوا مع الشعب، لازم الاتحادات، لازم الجمعيات كلها، لازم يعني حتى الأحزاب السياسية وحتى النقابات وحتى الرأي العام. أنا برأيي أنه في هناك يأس وإحباط في الشارع الفلسطيني، يعني حتى موضوعات يعني أكثر أهمية من الموضوع الذي تتفضل فيه وملح، مثل موضوع الأسرى على سبيل المثال وخصوصا للمرضى، لا تجد أن هناك حراكا شعبيا فاعلا في هذا الموضوع. قضايا مثلا الغلاء، يعني قصدي أقول أنه بعض القضايا الداخلية الفلسطينية اللي هي أكثر إلحاحا من السياسي أو من الموقف الأمريكي تجاه القضية الفلسطينية، لا نجد أنه إحنا كفلسطينيين نشارك بفاعلية.